السلام عليكم ورحمة الله. هذا ال message وصلوه لجيل زد، الله يرضي عليكم. خارجين عندكم مطالب كطالبوا بها اللي هي بطبيعة الحال مشروعه واللي هي مطالبنا جميعا. عندي واحد الطلب لكم حتى هو دوزوه معكم، اللي هو محاربة التفاهة. فين ما كان شي ديوتي كيخرج مراته يجعلها محتوى، فين ما كاين شي وحده شايط عليها اللحم كتخرج الجسم ديالها كديروا محتوى، فين ما كان شي شاد جنسيا كيخرج العاهات والامراض ديالو ياثرنا على الشباب ديالنا وعلى الجيل الصاعد ينشروا حتى هو كمحتوى. اذا طالبوا باش حتى الدولة راه كتحمل المسؤولية في هذا الشيء هذا، لان كيوسخ السمعة ديالنا كمغاربه، كيوسخ السمعة ديال الرجل المغربي، ديال المراة المغربية، ديال الشاب المغربي، اللي بطبيعة الحال اللي شاف مواقع التواصل الاجتماعي بلا ما يعرف المغاربة غادي ياخذ عليهم واحد الفكرة خايبة. لذلك نحاربوا التفاهة. راهو ما تكمشوا دابا، لا لاحظتوا كلشي مكمش، كلشي راقد، نخليهم مكمشين ونحاربوهم، لا حنا كمجتمع مدني ولا حتى السلطات والناس اللي في يدها القرار حتى هي تحارب التفاهة، لان ما في الصالح لا ديالي ولا ديالك ولا حتى شي واحد. تحياتي، السلام عليكم.